بسم الله الرحمن الرحيم اللهم إني أسألك باسمك العظيم الأعلى الأعز الأجل الأكرم الذي إذا دعيت به على مغارب أبواب السماء للفتح بالرحمة فتحت وإذا دعيت به على مغارب أبواب الأرض للفرج فرجت وإذا دعيت به على العسر لليسر تيسرت وإذا دعيت به على الأنباط للنشور انتشرت وإذا دعيت به على كشف البأساء والضراء انكشفت وبجلال وجهك الكريم أكرم الوجوه وأعز الوجوه الذي عنت له الوجوه وخضعت له الرجال وخشعت له الأسماء ووجلت له القلوب من مخافته وبقوتك التي بها تمسك السماء أن تقع على الأرض إلا بإذنه وتمسك السماوات والأرض أن تزولا وبمشيئتك التي دار لها العالمون وبكلمتك التي خلقت بها السماوات والأرض وبحكمتك التي صنعت بها العجائب وخلقت بها الظلمات وجعلتها ليلا وجعلت الليل سكنا وخلقت بها النور وجعلته نهارا وجعلت النهار نشورا مبصرا وخلقت بها الشمس وجعلت الشمس ضياء وخلقت بها القمر وجعلت القمر نورا وخلقت بها الكواكب وجعلتها نجوما وبروجا ومصابيح وزينة ورجوما وجعلت لها مشارق ومغارب وجعلت لها مطالع ومجاري وجعلت لها فلكا ومصابيح وقدرتها في السماء منازل